الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم على روح سيدنا ومولانا محمد في الأرواح وصل على جسد سيدنا ومولانا محمد في الأجساد وصل على قبر سيدنا ومولانا محمد في القبور. اللهم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. جو كلام بار قبول من ذكر الأذكار سبق الله قبول
هدية توفة نزل النبي الكريم رؤوف رحيم صلى الله عليه وسلم के बरकत कबूल मंजूर फरमाए हुजूर के तसल्लुक से या करीम जुमला अंबिया किराम सिद्दीकीन शुहदा सालिहीन सालिहात मोमिनीन मोमिनात जो इस दुनिया से चल बसे हैं सबकी अरवाह को इसके सवाब करते हैं कबूल मंजूर फरमाए रसूल सल्लल्लाहु जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु उनकी रूह को इस तमाम कलाम का सवाब खुसूसी साफ करते हैं कबूल मंजूर फरमाए उस ख़ानदान के जितने अफराद इस दुनिया से गए हैं कबूल खुसूसी इसके सवाब साफ करते हैं कबूल मंजूर फरमाए اللهم اغفر له اللهم اغفر له اللهم اغفر له اللهم نقهم من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس اللهم عافه واعف عنه اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد مرحوم مغفور تهدى بك وسيفا أخروي بلاء से मसाइब से महफूज फरमा اللهم يا منزل البركات اللهم يا منزل البركات اللهم يا أرحم الراحمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم يسر لنا أمورنا أمور الدين والدنيا والآخرة اللهم يسر مرادنا مراد الدين والدنيا والآخرة اللهم أحينا على الإسلام وأمتنا على الإيمان واحشرنا في زمرة رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم لا تخيبنا مما سألناك ولا تحرمنا مما واحفظنا في المحيا والممات إنك مجيب الدعوات اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وأفوض أمورنا إلى الله إن الله بصير بالعباد وصلى الله تعالى على رسوله خير خلقه سيدنا ومولانا